ريحه الهريسه، ريحه بنزر وريحه سوسة وريحه نابل والحمامات. يا سلام. بيت في مراكش، صبحت في مطار قرطاج. كي درت ليها؟ اجي نوريك كي درت ليها. لقيت لكم واحد ال vol كيمشي من الرباط او من كازا لتونس direct، وراني جيت غير ب 1000 درهم، 800 درهم ديال الطائرة و200 درهم ديال ال train باش نتوجهوا direct لمطار محمد الخامس. هاد شركة الطيران اللي هي هادي سميتها Nouvelair. وواحد المعلومة اخرى، ضروري تقطع البيي بشهر قبل الرحلة، انا راه قطعت في رمضان. وصلنا بعد مطار محمد الخامس، ولكن فيا النعاس اصاحبي. كتجيو هنا الاخوان كتشوفوا التسجيل ديال الطائرة ديالكم. ماشي. الاجمل واحسن مكان كنجي ليه وكنرتاح فيه تونس.